الخير عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ هاد البيت انايا ما بقاش نخرج منها، ولات عجباني، ولا فيها l'espace وريحتها زوينة مع ريحه الصابون. بدلت واحد هذاك اللي كيدير الريحة اللي كنستعمل، درت واحد جديد. du coup دابا او فيما كنصبن كتعطي واحد الريحة زوينة هنايا. ايوا صافي، هذا الصباح يا لالا مورا الكارثة، مورا ديك الليلة السوداء. البارح ما كملتلكمش التصوير، صافي كنت عييت ومشيت شفت لقيت بان الون طاح، دارت بيا الدنيا عاوتاني. يعني ولا الفرق كبير ما بين الفرق ولا كبير ما بين الون درهم et automatiquement ما بين الون والدولار. ف الله يستر من اللي جاي، غير الله يستر من اللي جاي. البارح مازال اشنو طرا، راه نكون كتبتها لكم في la vidéo. جلسوا المهم حتى لديك 1:30 بحال هكاك، وداروا un vote في البرلمان. المهم كانوا مشادات بزاف ما بين الناس والعسكر، ما بين زعما الناس اللي جاو كيحتجوا على هذا القرار، وما بين البرلمانيين والعسكر. وكان خص البرلمانيين يلتحقوا باش يديروا واحد التصويت ويلغيو القرار اللي دار الرئيس. وفعلا داكشي اللي طرا، مع ديك 1:30 ولا 2 قل شي حاجة، قالك راه غادي يدخلوا en vote، و فوتا 190 واحد سبرة. المهم قلت لكم النتائج ديال هذا القرار ما غاديش تكون نتائج ايجابية اكيد. déjà قلت لكم الون طاح، وغنشوفوا اليوم شنو غادي يكون، شنو الاخبار. الناس راه بقات محتجه، الناس بقاو كاين اللي ما نعش كاع، vraiment دار واحد القلق للبلاد كاملة. ما عرفتش باش نوصف هذا السيد هذا. اصلا مني دخلوا حنايا في المشاكل من 2022. صافي. المهم ما بغيتش نهضر في الموضوع اكثر، mais غنشوفوا في الايامات الجايين اشنو غادي يكون. يكون الخير بعدا. déjà انهم غير quelques heures وتحركوا وتبدل القرار، وهذا déjà هذه حاجة اللي positive، والناس ناضت ديك الساعة وهذا. فداكشي باش كانت هاد السرعة في انه تبدل القرار، فهذه déjà الحمد لله عليها. sinon ما عرفت فين كنا غادي نخرجوا في حيط، وحق الله. ان شاء الله خير، ان شاء الله خير. البي ديال الطيارة غيغلى، البي ديال الطيارة غيغلى اكثر ما هو غالي اصلا. تخيلوا ان الون كان 13 درهم، كانت 1000 ورقة الزرقاء اللي عندنا حنايا، اصغر ورقة نقدية ورقية 1000، كانت دايرة 13 درهم فاش يلاه جيت لكوريا. دابا البارح هبطت حتى 7 دراهم، اصلا هذا العام كانت 8 دراهم، دابا هبطت حتى 7 دراهم. فشوفوا شحال تما، راه 6 دراهم ديال الفرق في 5 سنين. ما عرفت شنو نقول، mais vraiment الطيارة غادي تزيد تغلى، فضحتنا فضيحة. ايوا صافي، خليكم معايا هذا النهار نشوفوا شنو غادي نديرو. لقيتوني دابا يلاه خرجت وكتبان لي الدنيا خاوية على غير العادة، ما فهمتش عرفتي علاش الدنيا خاوية. دابا شفت كيكونوا الناس بزاف كيتمشاو كيتسناو البوس، الدنيا خاوية. ها نتوما بالك نوريكم عاوتاني en face ليا. هما في الدنيا كتكون عامرة على هكا، والمحطات ديال les bus كيكونوا عامرين حتى هما. C'est un peu bizarre. هنا بدا ديما فيه الناس واقفين، ما كاينينش بزاف. بانت لي واحد المرة تما البنت جاية، مرة شافه الجهة الاخرى، mais vraiment كيكون عامرة الدنيا هنايا. الطوموبيلات كاينين بصح الناس ما بانوش ليا. المهم جاني هادشي bizarre. كنتسنى دابا الضو الاحمر، غادي نمشي سنستأنف الحياة اليومية. غنمشي لهذا الدايسو، وغنمشي نشري الخبز، وسابيول بغات واحد banana milk، حليب ديال الموز، غنمشي ناخذو ليه. المهم انتم معايا دابا نشوفوا لتحت، غنلقى الناس بزاف حيت تما vraiment كيكون الدنيا عامرة لتحت فين كاين المحلات. غنشوف ثاني الصراحة شوية bizarre. هنا كاينين طاكسيات كالعادة، صراحة حتى الطاكسيات ما كيكونوش عامرين بزاف، كتلقاي غير deux ولا شي حاجة. هادشي كنتعذب هنايا كله، طلعت هبطات. It's a studio for taking pictures. المخبزة وصلت ليها ولكن خليتها نرجع عاد غناخد الخبز. المهم الدنيا calme. ها هو دزت حدا البوليس هنايا اللي عندنا في هاد الجهة، ما كان والو. In our way coming back we go Daiso first. بنتي حاضية عارفة فين هي ال bakery. ها هي ال bakery هنايا. كصح شي ندفع بيد وحده فنسالي ونرجع نكمل لكم. Super cool. داير نضاضر هز التليفون. هادشي اللي خديت. خرجنا من ال bakery، من المخبزه. دابا غنمشيو ل Daiso. Daiso واحد الجبده عندي. الناس كانوا ظريفين في ال bakery. فاش كيكون الناس زوينين هكا، surtout الا كنتي يلاه خرجتي تلاقيتي مع ناس زوينين كيدوز نهارك زوين. كيعجبوني هاد الناس هكا اللي ضاحكين كيتعاملوا مزيان، و surtout هاد الناس اللي كيتعاملوا زعما مع les clients بزاف زعما بطريقة مباشرة. فكان واحد البنت واحد المراة ظريفين. المهم دابا نمشيو ل Daiso. Move a bit farther away. علاش نمشيو ل Daiso؟ وانت نوصل قلت لكم انا هاد البلاصة فين ساكنة فيها طلعت وهبطات بزاف، صعيبة الطريق فيها، فكيخصني ندفع ال poussette بجوج ديال اليدين. نوصل ان شاء الله ونشوفوا شنو غادي ناخذوا على حساب باش نكملوا dressing room في ال rangement ديال الحوايج وداكشي. غنكملوا على اخر فيديو. واش حطيت لكم ولا حطيت لكمش؟ غادي يجي داكشي مخربه، غادي فيديو قبل من فيديو. المهم دابا نشوف شنو غادي ندير. هاد دابا صورت بزاف ديال les vidéos وما تنحطش كل نهار، ما بغيتش نولفكم نحط كل نهار حيت صعيب نحط كل نهار، وما بغيتش نولف حتى اليوتيوب انني كنحط كل نهار باش فاش نقص هكا نولي نحط غير 3 المرات ولا ما يديرش ليا على القناة حتى هو. المهم غنشوف شنو غادي ندير. شوفوا بانوا ليا هادو ال Daiso هادو ما خلاو فيه حتى حاجة، حتى المرايات جابوهم. يلا كنت كنفكر في المراية البارح باغا نشري مراية، ولكن ماشي داك النوع اللي بغيت. هاد ال light هذا عجبني زوين. Do I need one? I don't know. خصني rallonge، كل مرة كننساه. خصني rallonge لبيت بنتي. ديت لها البازل تما، كيعجبني نلعب معاها البازل حتى انا كنستمتع. تحية لماما من هذا المنبر. ماما عزيزه ليا Daiso. غنمشي نشوفو دابا داكشي ديال البلاستيك. Oh, I step on it. Step on it. Don't put it on the floor. بحال هذا اللي انا دايرة. الا بغيت نكمل نفس الزواق نفس ال design باش يجي زوين للعين، خصني ناخذ جوج من هادو. شوف هذا اللي داير بحال هكا، ناخذ جوج. واش غندير نهزهم في la poussette كبار. عندهم بزاف ديال الانواع ديال الشباكي. تا هادو عجبوني، تا هادو زوينين. سيبي راهي لوا، هادو زوينين، تا هادوك اللي تحتانين زوينين. غير انا حد déjà عندي من هذيك ما بغيتش يجيو مختلفين، غير ضروني في عيني. كنديرونجا مع هادشي انايا بحال هكا، خصني نكون بحال. شنو تاني ممكن نزيد على حساب ال rangement؟ بلاتي خليني نفكر. هادو كتفرقوا بهم، هادو زوينين تفرقوا بهم وسط المجوره، زوينين صراحة. خاصني وحده. Yes yes we have same. سبي عندها بحال هذيك، بحال لا ما بقاوش عندها جوج، وحده فوق وحده. ناخذ وحده من هذه. هادو تا هما زوينين، التقاشر و les sous-vêtements هادو زوينين. لا Daiso مجهدين في هادشي ديال ال rangement، مجهدين هادشي ديال الميك اب. زادو منهم cute. بغيت حتى les box لسابيول على حساب ال storage ديال اللعب ما كتستعملش. زعما اللي كنجمعهم كندير la rotation، ولكن ما نقدرش نهزهم دابا، ما نقدرش نهز كلشي في la poussette، خصو يكون الطوموبيل، فما غاديش ندير، يمكن غنكتفي بهاد هادوك جوج سلات وصافي. careful. وصافي يمكن، حيت اصلا يلا كنت في دايسو، دايسو فما تمشي لحاجة تجيبي 100 حاجه. نشوف هذاك اللي كتعلقهم باش يخليو الريحة زوينة ولا يحيدوا l'humidité ولا. انا اخذت هذا نجربه، كناخذ بحال هادوك يخليو الريحة زوينه. حدني هنايا البنات lip liner اللي قلت لكم في انستغرام، البنات اللي في كوريا، هو هذا. هاد ما عقلتش انا من واحد خديت، ما عقلتش من اللون، يمكن هذا اللي خديت جوج. المهم راه داير بحال هكا. شوفوا راجعوا جابوهم، الا بغيتو ترجعوا تاخذوهم راجعوا جابوهم واعرين. هما اللي كندير دابا، كنديرهم للشفايفي، كندير لهم as a blush، واعرين، فيهم الوان واعرين، pigmentation واعره. ايوا صافي غادي نمشي انا، ساليت. هذا جيت ال supermarché، نشوف شنو غندير الغدا. راجلي كاين في الدار، وناخذ سبيل ال banana milk اللي كانت باغية. كنتسنى شي عيالات يتحركوا، بغيت هذا كاع خضرة. غادي نديرو هذيك la soupe الشهيرة ديال اكرم اللي كنت شاركتها معكم من قبل. واحد خداها راجلي قال لي زوين البارح، ما عقلتش من واحد، حيت كيضرو حتى الحليب، راجلي كيضرو الحليب حتى هو. شوفوا الاثمنه ديال الزبدة عندنا حنايا، هذيك 12500 بحال قلتو دايرة واحد كدا 90 درهم، 11900. المهم عندنا الزبدة غالية، عندنا الفرماج غالي تا هو. شوفوا La Vache qui rit 65 غير ديال 12، هذه ديال 8، غير ديال 8 65 ولا 6500 بحال لا قلتو، بحال واحد 50 درهم لهاديك بحال هكاك. We can go. سيبو ضروري تجي تشوف هاد الحوتات الا دزنا من هنايا، الا جينا لهاد ال supermarché. سيبو جا البرد، ولكن عرفتو كيضرب واحد الريح دابا بارد بارد، كتحسوا به كيصرفقكم في الوجه، وجه البرد. اما قبيلة ما كان الجو مزيان، دابا برد فجأة، الريح اللي كيضرب بارد. ولكن راه قربنا نوصلو، عرفتو تعذبت. شوفوا هزه هادي هنا و la poussette تاع عامرة وطلعات والهبطات، انا تعذبت، يدي غادي تنقص. mais bon قربنا نوصلو. هاي انا رجعت للدار، جا جالس كيتفرج الاخبار دابا. شنو قال لي؟ قال لي ما عرفتش شنو غادي يكون رد الفعل ديال كوريا الشمالية على هادشي اللي طاري، حيت اصلا هاد الرئيس دخل داكشي ديال زعما السبب اللي دار، قال لك المساندين ديال الجاره زعما اتهمهم بانهم بحال قلتي خاينه للبلاد، و vraiment زعما داكشي اللي دار زعما راه ما فهمو حتى شي حد، والله ما فهمو حتى شي حد. donc راجل جالس كيشوف دابا الاخبار، قال لك غادي يديروا un vote باش يحيدوا الرئيس، غادي يشوفوا في هاد غدا يمكن غيكون le vote. En tout cas انا رجعت للدار، جبت الحليب عندي انا، الحليب ديال الطبلة كتبقى تحرك حتى الاضاءة عندي عيانه، عتمنى الاضاءة اليوم. عندي الحليب ديال شو سميتو ديال الشوفان، كيعجبني انا والراجل كيعجبو في الاول، ومن بعد قال لك لا ما بقاش بغى يشربو، صافي جبت له حليب واحد اخر. En même temps الا بغات سابيرا كتخلط الحليب مع شي حاجة، ولا الا بغيت نطيب شي حاجة اللي فيها الحليب ما تيصلحش الحليب الاخر. دابا بغيت ندير la soupe، en fait ما غاديش نديرها، عرفتي اش غادي ندير؟ الله يصدق ال plan، غادي نقول راجلي انت طيبها، هي déjà هو كيديرها بنينه عليا انايا، وهو كيديرها في 10 دقائق، انا كنديرها في 20 عام. فغادي نقول له طيب لينا نتايا، en même temps ندخلها في ال vlog هذا. فغادي نشوف واش غادي يبغيو ونشكرو، نقول لهم انت طيابك زين وهذا وهذا، ونقول لهم راه راجلي طيابو زين، واش ستزبط معنا ولا لا. يصدق دايرها هو. المهم جبت ليه les ingrédients اللي غيخصوه. راكم شفتوا معايا المشروم، هذه لقيتها رخيصة ما عرفت شنو كاين حتى رخاصت. جبت السبانخ باش ندير واحد الطبق جانبي، حيت الاطباق الجانبية vraiment كيعاونوا. فاش كيكون عندك الاطباق الجانبية كيكون الطياب ديال الماكلة الكورية سهله، كتزيدي la soupe ولا ما زدتيش la soupe كتزيدي غير اللحم طبق رئيسي وصافي، donc كيكون ساهل الحال صافي. وخديت اللحم حتى هو ديال هاد la soupe هادي حتى هي. وخديت ال bakery، خديت خبز، لما وريتكم déjà زدت غير هذا نساليه. كاع ما فطرتيش بعدا انت اصلا. كرواسون انت عزيز عليها كرواسون، ابا open for you. صافي خديت قهوة ليا والاكرم. سيبيو خدات هذا في ال bakery، داكشي ديال دايسو كيكون كيتهزز، الطبلة كتهزز صافي. وشنو زدت من دايسو؟ زدت هادي for decoration، عجبتني هكا حمراء، ما نلصقها فشي بلاصة مش عارفه. صافي هادي وهادي باش نعلق فيها الهند. هذا ما كان. دابا غادي نشوف الى هنا نجحت الخطة. okay نجحت الخطة، غادي يطيب لينا. yes انا وجدت ليه كلشي غير ما بغاش. طيبو زوين والله الا كيطلعها هو زوينة، كان عيان نطيبها بحالو وما كطلعش زوينة بحالو. كانت عندي حتى اختي قالت لي هاد la soupe شحال زوينة، قلت لها راجلي فاش ينوض ابدع صراحة كيطيب مزيان، هو كيبقى غير création، ولكن داكشي كيطلع ليه ناضي، كيبقى غير يحط هادي من هنا هادي من هنا، وانا اللي كنبقى مبزر ونقطع ونتبع زعما ال recipe بحذافيرها، ما تنزقل حتى حاجة كيطلع ليا داكشي باسل. السلام عليكم. كرام شحال بينو وبين القناة. المهم راه مريض en tout cas. ابا will cook for us. 아빠 yummy soup. 우유 다 씻어놔야지. I didn't. نيفو مخنوق. اش قاعد؟ درنا لكم البلاصة، قال لك اكرم هنا غيبان حسن. Okay. 그리고 I want to go up, Mama. I can't right now. I'm holding this. 두부. 그거 맞아? Because there is so many 두부. 찌개 두부 맞아. 찌개 두부. 이게 물이 중요해. 물 버리면 안 돼. 두부. 아 진짜? 어. I throw it always. 두부. 이게 맛이 맛있어. 그냥 한 번에 다 넣고 해도 돼. 내 생각에. نعم هو انتو كيزيد حتى الاخر ما كيحتاجش الطياب. قلت لكم راجلي كيبقى يدير création وكيطلع لي داكشي بنين. المهم ما غاتشوف هاد الفيديو. ماما كطيب مزيان. صوص الصويا. Two spoon. 한 번 더. هاد la poudre ديال اللحم كنسموها بها بحال ضامة البنة. Something seafood and beef. معاك حتى ال seafood، beef وال seafood. كنور تاعهم. 조금. 이거. You didn't tell me you use it. خبي عليا الاسرار. كل صوص oyster sauce. نعم قال لي كيدير فيها oyster sauce. I like this. دابا عرفت سر الخلطة. صافي. 그다음에 또 있어? 아, meat. Like this, they are going to understand. We don't have this in Morocco. We don't have this. We don't cut it this way in Morocco. 아, Oh. 이게 It's for the girls here in Korea, so they can. 펫이 많아 이거. في بزاف ديال شو سميتها؟ فات؟ 이게 펫이 많아야지 맛있어. 그다음에 이거 먹어보면 돼. Oh, disgusting. هذيك تا هو؟ 쉐이킹 뭐야? كلشي مرة واحدة. شي عنده خفة مزربة. بسلامة. Alors كتبان بحال هكا. تليفوني غيطفى. My phone is going to turn off. غادي ندوق معاكم قبل ما يطفى التليفون. Don't get too close. سخونة. الله زوين هادشي. 여보 최고. 아, so yummy. We eat? We're hungry, let's eat. غنمشيو نتغداو اختي. المهم هاد العشية لعبت شوية مع بنتي، من بعد جلسنا شوية كنهضروا مع ماما في التليفون، ودابا سبيل كتفرج شي شوية على ما انا نقاد العشاء. Thank you. Donc غنقاد العشاء ومن بعد غندير معاكم الوصفة ديال الشعر. باش نزيد الكاميرا، ما بغيتش نزيد نطلع عليكم مازال، حيت كل فيديو كيكون فيه شي حاجة وما كنوصلش ندير كاع داكشي اللي بغيت ندير. عندي غادي نسالي مع العشاء، نعطي بنتي تاكل حيت فيها الجوع وقريبه غادي تنعس اصلا على واحد الساعة وتنعس، ونرجع ندير معكم الوصفة. ف كملوا الفيديو حتى الاخر باش نبداو ال challenge ديالنا، واللي غتدخل معنا في ال challenge تكتب لي لتحت باش هكا نعرف شكون اللي معانا شكون اللي مع غانا، نعرف شكون اللي بغات تبدا ال challenge نشجعوا بعضياتنا واختي نطولوا السوالف. ايوا صافي، المهم نسالي مع بنتي ان شاء الله ونرجع لكم. يلا bye. عيت صافي تقاديت. اشهر دابا 9:15، نعسات بنتي مع 9 تقريبا، وجيت باش ندير معكم الوصفة ديال الشعر اللي ما غنستعملهاش اليوم لانني انا يلاه مدوشه اصلا، mais غنديرها معكم حيت اصلا هادشي جوج فيديوهات باش قلتها لكم، donc غنديرها معكم باش توجدوها نتوما ونبداو نديروها ان شاء الله. هات هي كالتالي. خصنا من الافضل زيت ال coco، زيت ديال ال coco. المكون الثاني تومه، غتاخذوا كره ديال التومه كاملة. من الافضل تكون التومه تبقى بقشرتها، انا حيت شريت التومه بحال هكا مجمده، donc من الافضل تومة طرية وخليوها حتى بالورق ديالها بهذاك سميتو ديالها. والمكون الثالث هو سكنجبير او الزنجبيل، سكنجبير. انا غندور لكم الكاميرا وغنوجدوا الوصفة. غنشدوا التومه، الا عندكم مهراس شدوا التومه وهرسوها شي شوية، ماشي بزاف كاع، هرسوها غير شي شوية هكا بها بقشرتها. وغادي ناخذوا واحد الطرف حتى هو ديال سكنجبير، طرف بحال هكا سكنجبير، نغسلوه ونخليوه تا هو بقشرته، نغسلوه مزيان ونشدوه ونقطعوه. هاد نوريكم دابا الطريقة. وغنحتاجو تقريبا، المهم غنوريكم شحال. سمعوا راجلي في الخلفية باقي كيتفرج في الاخبار، donc غنشوف الى صلحت ليا ندير هادي بحال هكا، ما كنظنش، لا خصني نقطعها هكا. درت يمكن شي 9 ديال الفصوص ولا. كنت غنجيب الثومه كحلة حيت الثومه الكحله قريت بلي حسن من هادي، ولكن ما جبتهاش، c'est pas grave، هاد المرة نديروها بهادي، المرة الجاية نديروها بثومه كحلة. غادي ناخذ الزنجبيل ونقطعوه حتى هو، كتعجبني ريحته. زيت جوز الهند، زيت زوج الهند، جوز الهند. المهم ديروا نتوما عينكم ميزانكم، هكا تكون شحال نقول لكم كاس ديال العنبه يمكن غادي تكون كنظن شي 200 ملي. بلاتي نشوف لكم هذه شحال فيها، هذه فيها 500، نكون درت شي 200 ملي، 200 وشي حاجة. مالي ديك الطرفه كبارين ديال الزنجبيل كنت نسيت نديرهم شي شوية، اصلا غادي تصفى، قالت لك خليتها ديك تبان لك ديك الثومه وكتحمر، ما عرفتش انا واش غتحمر لي حيت كانت مجمده، و تيولي كيغلي، تولي الزيت كتغلي. هانتوما البنات تقريبا يمكن خليتها شي 5 دقائق، بانت ليا الثومه بدات كيتبدل على اللون، ماشي كما حطيتها، كنظن بركة عليها. يمكن غادي نطفي صافي. عاوتاني قالت لك الثومه مخصهاش تحرق، بركة عليها. قلت لكم غنخليها تبرد شي شوية، من بعد غادي نصفيها ونديرها في قرعه. درت واحد، غسلت واحد القرعة ودرتها تعقم عندي، باقي هذيك ديال البارل ديال baby اللي كيعقم باقي عندي مازال ما حيدتوش. donc ومن بعد نرجع معاكم فاش نوريكم شحال ديال الكمية عطاتني. تقدري تستعمليها directement، فالا درتوها كنتو غدوشو داك النهار استعملوها، ايوا الطريقة العادية ديال كنشقوا بها الشعر. صافي. المهم تبرد دابا، راه باقا كتشنشن، ونرجع معاكم. شوفوا الروينه اللي عندي، باقي خصني نغسل الماعن، غنديرهم في la machine، ما كتاليش صراحة، ما عرفتش نغسلهم ولا نديرهم في la machine. وما بقيتش بغيت ناكل، كنت غادي نعس غنرجع ناكل، ما بقاش فيا الجوع، فيها شي شوية. المهم غناكل تفاحة، غنعطي الاكرم تا هو تفاحة وصافي. ها هو من بعد ما برد، شوفوا البنات ما تخليوش vraiment، نوريكم هنايا، ما تخليوش حتى تحمر بزاف، حيت فاش كطفيو وديك الزيت كتبقى مازال كتغلي، كتزيد كطيب داكشي اللي تما. فالا كنتو déjà حمارتو هي. مازال نتوما ما طافيينش، غطفي وغتحرق، donc ما تخليوهاش تحرق. ها نتوما شوفوا ولات تبدل ليها اللون، شفتوا. ودابا غادي نصفيها هنايا. هاي البنات الزيت، donc هاد القرعة كتهز 600، donc كما قلت لكم غتكون 200 وشي حاجة. هادشي اللي خرج ليا مزيان. شوف راه غيدي شحال مرة، ما عرفتش شحال، ما كنظنش ما كتضيع الزيت، ما كتضيعش، كيكون كيضيع فاش كيكون الماء ولا الا كان وسطها شي حاجة اللي كيضيع. mais هادي زيت ما عنده ما يطرى لها، غادي تدي ليا، غادي تدي vraiment، غادي تدي. وصافي. المهم غنجربوها ان شاء الله، وجدوها نتوما، واللي وجدتها المرة الجاية في الفيديو اللي ما راح تكتب ليا ولا ترجع تكتب ليا في هذا الفيديو. وقتي نبداو. ما كاينش اللي ما شكرهاش، ما تخيلوش شحال مشكورة هاد الوصفة. راه شنو مسمينها الوصفة المعجزة، وتا فاش كيشاركها شي حد اخر كيقولوا ليه راه ديال فلانه، راه ديال فلانه، يعني vraiment تشهرات، vraiment مجربينها، vraiment شاكرينها، وما كاينش وحده لقيتها ما شاكرهاش. فان شاء الله خير، نقولوا بسم الله. وضروري من المداومة، اي حاجة كتبغي المداومة. وكما قلت لكم الحاجة الاخرى هي انه ضروري المساج قبل ما ديروا الزيت، تمشطوا شعركم، ديروا المساج للفروه ديال راسكم، عاد ديروا الزيت، شقوا راسكم بالزيت، ومن بعد عاوتاني ديروا مساج عاوتاني مرة اخرى. انا وريتكم، ما عرفتش وريتكم في هذيك la vidéo ولا لا، حيت دابا عندي شوية un décalage في الفيديو. والبنات اللي قدروا يستعملوا ال derma، حيت ال derma صراحة كضر في الراس، حيت فيها حتى هي شرحت لكم عليها، والله ما عرفت واش غيكون داك الفيديو نازل ولا ما نازل. I hope يكون نازل. واش غيكون نازل ولا ما غيكونش نازل؟ يمكن ما غاديش يكون نازل، لا ما غيكونش نازل داك الفيديو، يلاه غادي يجي من بعد حيت تعطل جا فيديوهات قبله. mais ال derma هادي هنايا الا قدرتوا تستعملوها استعملوها، حيت صراحة انا جربتها وضراتني في راسي، mais هي حسن encore من الماساج. انا شرحت لكم داك الفيديو، غالبا داك الفيديو غينزل مور هذا الفيديو، ما غاديش نزيد نصور تنسى لي فيديوهات اللي عندي، حيت هاد الايامات كنت كنصور كل نهار كل نهار، انا ما فاش كنصور كل نهار. ما شاء الله 55 ما شاء الله 55، يا ربي نبقى بحال هكا. ايوا صافي. المهم راه la vidéo الاخرى راه كنت قايله لكم الطريقة et tout والماساج، الماساج والمداومة. البنات ضروري المداومة، اي وصفه كتبغي المداومة. غنسالي معكم الفيديو هنايا. فراسكم اليوم وصلنا، راجلي مشى شرا papier toilette ومشى شرا des box، والله تنوريكم. شنو what is all of this? What is this one? 물티슈. 물티슈? 물티슈 you ordered before. And ramyeon and the other? 라면. Both? There's no can? Oh. It should be canned food يابا. البنات انا غنسالي معكم الفيديو هنايا، نتمنى تكونوا استمتعتوا، ما تنساوش تخليو ليا like و commentaire. هاد الحركات هادي كتعاون القناة انها تطلع وتقترح علينا ناس جداد وبيتعرفوا علينا ناس جداد، وان شاء الله نكبروا ونوليو عائلة كبيرة. المهم انا فرحانة بزاف بكم، غادي تكون باينة الفرق ما بين فيديوهاتي قدام وفيديوهاتي ديال دابا والحماس وهذا، وعمرها كانت ليا انني نصور فيديو كل نهار وحق الله. mais vraiment فرحانة بكم وبال feedback ديالكم، وشكرا لكم بزاف بزاف. نشوفكم ان شاء الله في فيديو جاي. تهلاو فراسكم، 안녕، bye.